السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة فيديو جديد ان شاء الله. قبل ما نبدأ اي حاجة وقبل ما نقول اي حاجة هنصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبدأ بسم الله ونبتدي نشوف النهاردة وصفتنا جميلة جدا جدا ان شاء الله تعجبكم. النهاردة هنعمل فراخ كنتاكي بطريقة حلوة جدا. طبعا انتوا عرفتوا الوصفة من العنوان بتاع الفيديو. صدقوني بطريقة كنتاكي الأصلية، بس هو فيها اختلاف بسيط ان انا متبلاها باللبن، هما بيحطوا لها ميه. تمام، هنبدا بسم الله ونشوف دلوقتي. عندنا الفرخه بتاعه اللي انت هتعمليها كنتاكي، او لو هتعملي فراخ مقرمشه لازم الفرخه تكون ما تزيدش عن كيلو ونص. الفرخه ما تزيدش عن كيلو ونص عشان تاخدي سوا مضمون 100، ما يبقاش نيه ولا فيها دم ولا فيها اي حاجه. الفرخه اللي قدامي دي كيلو ونص. دلوقتي انا قطعتها على 10 قطع. قطعت الصدر على 4، والجناحين برضو خدت حتة من الكتف من الجناحين زي ما انتم ما شفتوا في الأول. والصدر طبعا قطعته اهو على 4، والجناحين يبقى 6، والوراك يبقى 4، يبقى ايه 10. تمام. انت عايزة تقطعي صدر الفرخة عايزة تقطعيه على 4 قطع، يبقى من ضمنهم الجناح في الصدر، ما فيش اي مشكلة، بس انا حبيت ان انا افصل يعني. دلوقتي بقى جبت الفرخه وقطعتها زي ما انتم ما شفتوا دلوقتي. وقلت لكم انا كنت الليمون اللي انتم شايفينه في الحوض ده كنت جايبه الفراخ يعني بتاعت الاسبوع، وكنت غسلاها وشلت الفرخه دي على جنب. طبعا قبل ما نعمل اي حاجه في الفرخه بنغسلها كويس جدا من الماده اللي هي بتبقى اللزجه اللي تحت الجلد دي. لازم تغسليها كويس جدا. بص انا بوريها لك، بقولك لازم تشيليها، لان دي بتبقى السبب الزفاره، ريحه الزفاره يعني، وطعم بتاع الزفاره كده بتاعت الفراخ في قلب الاكل، بتديكي طعم مش كويس جدا، والشوربه متبقاش طعمها حلو. فلازم تشيليها كويس جدا من تحت الجلد، ولو مش عايزه الجلد شيليه، بس هو يعني بنستعمله عادي طالما غسلينه كويس، بس احنا مش بناكله، بس هو بيدي للفرخه شكل حلو يعني. دلوقتي بقى انت لو في وصفه كنتاكي دي لو انت عايزه تشيلي الجلد شيليه، بس انا الصراحه ما شلتهوش، مش عارفه ليه، مش عارفه بصراحه. المهم دلوقتي ان انا دلوقتي جبت الفرخه وبغسلها كويس جدا. اهم حاجه من المكونات بتاعتنا يعني من التتبيله وكده، اهم حاجه ان احنا نغسل الفرخه كويس جدا. هغسل كل قطعه واشيل منها الماده اللزجه اللي هي فيها دي، واقوم شاطفه الطبق كويس جدا، واقوم حاطه الفراخ شطفوها مره واتنين وتلاته لغايه لما الميه بتاعته تبقى بيضه. حتى هتشوفوا دلوقتي على فكره انا كنت غاسله الفرخه مع بقيه اللحوم يعني، انا كنت جايباها وحط لها ليمون وجنزبيل وخل وملح وايه ونضيفه يعني. بس انا حبيت ان انا هي نضيفه من بره ما فيهاش دم ولا حاجه، بس انا حبيت ان انا ايه اشيل اشيل الفرخه، اشيل من تحت الجلد اللي هو الماده اللزجه دي، وبعد كده احط عليها شويه ملح وشويه خل. تمام. انا حطيت لها جنزبيل من الاول. بص الميه بتاعتها نضيفه خالص ازاي. دلوقتي هسيبها منقوعه وبعد كده هشطفها، وبعد كده بقى ايه هنحضر التتبيله. حلوه جدا صراحه تعجبكم خالص. ده عندي ورقتين لورا، ولو عندك مطحون حطيه، اللي هو اللورا والحبان المطحونين حطيهم. دلوقتي انا عندي ورقتين لورا ومعلقه صغيره كزبره، من كل حاجه معلقه صغيره. معلقه صغيره كزبره، معلقه صغيره توم باودر، معلقه صغيره بصل باودر، معلقه صغيره بابريكا، ونص معلقه شطه، ومعلقه صغيره من الكركم على كاري. انا بحب احط الكركم على الكاري. ومعلقه صغيره فلفل اسمر وليمونه، ومعلقتين خل او معلقه خل. تمام. يبقى التوابل مع كل حاجه معلقه صغيره. فلفل اسود، كمون، كزبره، ورق لورا، لو مطحون حطي نص معلقه صغيره، لو مش مطحون حطي ورقتين لورا كده بيطلعوا ريحه على فكره برضو. وبعدين على فكره اللبن اللي قدامكم ده لبن دافي، مش لبن مش ساقع ولا حاجه، لبن دافي. انا كنت غليته وسبته عقبال ما نضفت الفرخه هدي شويه من الغليان، ولو عايزه تحطيه مغلي بس هو كده بيبقى احسن. ليه؟ الفراخ بتشرب منه بسرعه. يبقى البهارات اللي احنا هنقول عليها فلفل اسمر، وكمون وكزبره وورق لورا، ومعلقه كركم وعلى كاري، ونص معلقه ومعلقه صغيره من البابريكا. وكمان عندي هنا كبابه صيني على قرنفل، كنت طحناهم برضو شويه الصغيرين اللي كانوا على جنب. وبعد كده بقى ايه هنقوم حاطين الفراخ في قلب التتبيله، بس الفراخ بتكون طبعا متفتحه عشان تشرب من التتبيله. على فكره الفراخ دي انا تبلتها حوالي من 5 ل6 ساعات
قعدت في التلاجة كل ده، يعني متبلتها الصبح بدري وابتديت اشتغل فيها في الساعة 5 كده. دلوقتي بقى الفراخ بعد ما تبلت، الدقيق دول 4 كوبايات من الدقيق، كل كوباية دقيق عليها معلقة نشا كبيرة. تمام، نفس البهارات اللي احنا حطيناها على الفراخ هنحطها على التتبيلة، على الدقيق. تمام، مكعب الماجي، طبعا نسيت اقول لكم ان في مكعب ماجي اصلا في الفراخ، وفي معلقة سكر صغيرة، وفي عصرة ليمونة. يبقى التوابل بتاعة الكنتاكي بتاعة الفراخ، فلفل، كمون، كزبرة، حبهان، فلفل، كمون، كزبرة، لو عندك حبهان حطي، ورق لورا، بابريكا، كبابة صيني على قرنفل، ومكعب مرق، ومعلقة سكر، وليمونة معصورة، ومعلقتين خل كبار. تمام. عايزة تستبدلي اللبن اللي احنا عملناه بيه، تبلناه بيه ده، استبدليه بكوبايتين ميه دافيين، كوبايتين ميه دافيين، وهتظبط الدنيا معاكي. هي اصلا في كنتاكي طبعا بيعملوها مش بلبن طبعا، يعني بيعملوها بميه. تمام. دلوقتي انا زودت على التتبيله كوبايه ميه علشان انا طبعا هنشوف هنعمل ايه مع بعض، وظبطت الملح بتاعها. بجيب قطعة الفراخ واقوم حطوها في الدقيق اللي هو المبهر اللي احنا قلنا عليها نفس البهارات اللي في الفراخ. بعد كده هنزل في المية بتاعة التتبيلة بتاعة الفراخ، وانزل برضو فيها في الدقيق، وبعد كده تعملي دول مرتين او 3. تمام. وهنزل برضو هعيد تاني عشان انا ببقى عايزة طبقة محترمة من الدقيق. تمام. يبقى احنا كده عملناها مرتين، حطيناها في الدقيق، طلعناها، حطيناها في التتبيله، وشلناها حطيناها في الدقيق، وبعد كده ركناها في طبق. عايز تعمليها 3 مرات مفيش اي مشكله. تمام. هعمل الفراخ كده كلها بنفس الكميه. الفراخ اصلا انا مطلعاها من التتبيله دايبه من الخل والليمون، يعني ان شاء الله تبقى مستويه معاكي. وطعمها على فكره كان بصراحه عجبتني انا شخصيا، حلوه جدا صراحة. يعني حسيت ان انا باكل كنتاكي من بره، مش باكل فراخ محمرة او مقرمشة، لا كنتاكي. نفس التتبيلة اللي فيها حلوة جدا. وفي سر برضو خطير بس انا ما حطيتهوش بصراحة معاكم. عارفين الاكياس الملح اللي بتبقى في الاندومي؟ الاكياس الملح اللي بتبقى في الاندومي دي ممكن تحطيها على التتبيلة بتاعة الكنتاكي، تبقى حلوة جدا. انا عملتها مرة بس بصراحة ما كانش متوفر معايا في التتبيله دي، في المرات دي يعني ما كانش معايا اكياس الملح دي. ودلوقتي بقى هنعمل الرز. لا ده زيت. فضيت ازاز زيت في الطاسه، واما الطاسه الزيت بتاعها سخن جدا، قمت نازله بقطع الفراخ. مفيش حوالي دقيقتين 3 قمت موطيه على الفراخ ومغطيه ليه عشان تستوي معايا كويس. ما تمليش الحله يعني ما تمليش الحله كلها فراخ عشان تبقى في مساحه ان هما يستووا. تمام. اسيبها بقى مفيش دقيقتين اهو. وطيت عليها، وبعد كده وطيت عليها ومفيش حوالي 10 دقايق، واقوم كشف عليها، واقوم تاخد لون، هتلاقيها خدت لون من تحت، تقلبيها تاخد على لون تاني على الوش التاني، وبعد كده يبقى اتحمرت معاكي. دلوقتي بقى سلطه الكول سلو معايا. دلوقتي دي كرومبا اللي هي البنفسجي، لا ما كانش معايا الكرومب اللي هو الابيض ده. يعني لو متوفر عندك الكرومب الابيض، هي اصلا بتعمل بالكرومب الابيض، بس انا ما كانش عندي يعني. فحطيت جزرتين كده بشرتهم على الكرومب ده بشرته. وممكن تعمليه في الكبه على بصلايه صغيره زي ما انتم شايفين كده. التتبيله بقى بتاعه الكول سلو، كوبايه زبادي. انا حطيت زبادي بلدي، انت عايزه تحطي بقى زبادي اللي هو التاني مفيش اي مشكله. المهم كوبايه زبادي ومعلقتين كبار مايونيز، معلقتين كبار مايونيز، وحوالي معلقه من الخل، وعصره ليمونه. تمام. وبرضو هنشوف برضو البهارات مع بعض. يبقى كوباية زبادي، ومعلقتين مايونيز، وعصرة ليمونة، ومعلقة خل، وشوية ملح، وشوية فلفل، وهحط يعني معلقة صغيرة سكر. ممكن تعمليها بالعسل الابيض بس هي اصلها بالسكر، ما بحبهاش اصلا بالعسل. فانا بحط معلقة السكر. هي اصلا الكول سلو بيتعمل بالسكر، ما بتعملش بالعسل. تمام.
انا حطيت نص ليمونه في الاول ونص الليمونه التاني اهو. تمام. دلوقتي يبقى انا حطيت كوبايه زبادي ومعلقتين انا عماله اعيد في الكلام، ومعلقتين مايونيز، والبهارات حطيت ملح وفلفل وشويه من ومعلقه صغيره من السكر ومعلقه خل وعصره ليمونه، ونقلبهم كويس جدا وننزل بيهم على الخضار بتاعنا. على فكره اساس البصلايه في الكول سلو، تمام، في ناس ما بتحطهاش، لا بتديكي طعم حلو جدا، وبتديكي طعم الكول سلو اللي انتي اصلا بتجيبيه مع وجبه الكنتاكي. تمام. بس الكنتاكي على فكره لازم تجربيه، الصراحه طعمه حلو جدا. ده انا حسيتها يعني ناشفه شويه، فكان في معلقتين لبن كده فايضين من في اللبانه، فايضين في اللبانه، قمت حطاهم على السلطه. تمام. وزودت برضو شويه من الملح، والسلطه معانا حلوه جدا اهي. وبعد كده بقى هنحطها في التلاجة شويه. دي الفراخ، شفتي بقى طعمها وشكلها خطير جدا جدا جدا، لازم تجربي الفراخ دي، صدقيني طعمها حلو جدا، واخده يعني الريحه اصلا وانا بعملها حاسه ان انا في النحيل بتاع كنتاكي، صدقوني طعمها حلوه جدا. دلوقتي بقى هنعمل الرز المبهر. عندي قرفه، عيدان قرفه، وهحط ورق لورا، وهحط كركم وكاري، وهحط شويه كمون وشويه فلفل اسود، لو عندك حبهان حطي، انا ما كانش عندي صراحه حبهان اهو. حطيت كبابه صيني وحطيت كمان قرنفل. تمام. الفراخ عندي تاني حاطه اهي. بصي، يعني دي انا غطيت عليها، قعدت حوالي مغطيه عليها 10 دقايق. اول لما بتحطيها في الزيت وهو سخن جدا تسيبها دقيقتين، وبعد كده تقومي مغطيه عليها، مغطيه الغطا وموطيه، وبعد كده تقومي بقى مفيش 10 دقايق تكشفي عليها، تبصي تلاقيها خدت لون من تحت، تقلبيها الناحيه التانية تاخد نفس اللون، وخلاص كده استوت معاكي ومية مية. وما تقلقيش جدا، هتبقى مستويه معاكي. الناس اللي بتقلق لا تكون فيها دم، طالما الفرخه صغيره ان هي كيلو ونص، ما تزيدش عن كيلو ونص، هتبقى مستويه معاكي وكويسه جدا. دلوقتي انا شوحت البهارات دي وحطيت بقى الرز، ونزلت عليه بمكعبين من المرق، وبعد كده بقى هنقلبه كويس. ولو عندك صويا صوص حطي نص كوبايه، دي اللي هو الرز المبهر. تمام. بيبقى اساسي بيبقى الاساسي فيه اللي هو الصويا صوص. تمام. زودت شويه بابريك، شويه كركم كده على كاري، انا بحب احط الكركم على الكاري على فكره، لاني ما بحبش طعم الكركم قوي. بعد كده هنزل بقى بالميه، وبعد كده بقى يسيبه يستوي، وبعد كده نشوف الاكل في الاخر عامل ازاي. لو اول مره تشوفي قناتي وعجبك الفيديو يا ريت تدوسي لايك، ولو اول مره ولو ما اشتركتيش يا ريت تدوسي اشتراك وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ادي الفراخ بقى فظيعه جدا، بجد فظيعه جدا اهي، مستويه كويس قوي من جوه، وطعمها جميل ومقرمشه، وصراحه ريحتها كانت عجباني جدا، ريحتها جميله. اشوفكم ان شاء الله بقى في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.